الجولة ب MTV Alive بتكفي مع فقرة Beat واخبارنا الموسيقية. الخبر الاول، مهما تغربتوا راجعين، هيدا عنوان الأغنية الجديدة يلي عم بيحضروها الفرسان الأربعة، نادر خوري، إلي خياط، جيربير جلخ عفوا، وسيمو عبيد، وهي من تأليف وتوزيع الفنان غدير الرحباني. هالأغنية مثل عنوانها بتحكي عن المغتربين، عن حبهم وشوقهم للعودة إلى الوطن. خلينا نشوف سوا هلأ كليب نوال الزغبي ولا بحبك. أنا ليه زاد اهتمامي ضعفت وقلت لك ليه، مش كنت حلفت لازلك مهما حصل لك إيه. من أول ما الناس قالوا إن أنا فعلا وحشة، ما استنيتش أسمع منهم فجأة لقيتني معاك. أنا ليه زاد اهتمامي ضعفت وقلت لك ليه، مش كنت حلفت لازلك مهما حصل لك إيه. قالوا إن أنا فعلا وحشة، ما استنيتش أسمع منهم فجأة لقيتني معاك. بحبك إيه ولا بحبك، بقالك فترة مش باين قلقت عليك، وحشني ده إيه يا أخي ده بعدك، لكن عارفك مفيش غير اللي يسأل. أنا مش عايزة، مع إني ما سبتش فرصة عشان أرجع وياك. الله يجازيك يا عزة نفسي ظلمتيني، كنت بأيام البعد بكابر على عيني. بحبك إيه ولا بحبك، بقالك فترة مش باين قلقت عليك، وحشني ده مفيش غير اللي يسأل فيه. أنا اللي زاد اهتمامي ضعفت وقلت لك ليه، مش كنت حلفت لازلك حصل لك إيه. أول ما الناس قالوا إن أنا فعلا وحشة، ما استنيتش أسمع. ب 28 ثانية نشرت شركة روتانا عبر يوتيوب الإعلان الرسمي للفيديو كليب الجديد للفنان النجم وائل كفوري، كيفك يا وجعي. كيفك يا وجعي الأغنية الثانية، والكليب بينعد الجزء الثاني من الأغنية اللي صورها وائل الغرام المستحيل، وبيفرجوا بدعاية الكليب وائل عم يطلع من بركة السباحة يلي سبق ورمى نفسه فيها، يلي بتعبر عن ذكريات حبه القديم. نحن بانتظار هيدا الكليب، وبحب ذكر انه امبارح كانت السهرة بسهرة وائل كفوري يلي أدى فيها بشكل كتير رائع، واضطرت لجنة مهرجانات بيروت انه تضيف 500 كرسي لانه فعلا كان حشد كتير كبير حضر هالحفلة عفوا. رح ننتقل لكليب يلا نانسي عجرم. يلا يلا. من الأغاني العربية بننتقل ل top 5 Energy لهالأسبوع. number 5 Emergency، number 4 سامسارا، number 3 ريفا، number 2 Pretty Girls. أما number 1 فهي Reality ل Lost Frequencies. خلينا نشوفها سوا. To anywhere I go. Sometimes I believe, at times I wish you know. I can fly, I can go. Today I got a million, tomorrow I don't know. Decisions as I go, to anywhere I flow. Sometimes I believe, at times I wish you know. I can fly, I can go. Today I got a million, tomorrow I don't know. Stop claiming what you own and think about the show. We're all playing the same game, playing all alone. But I'm the one that knows, special and close. Hate will make you cautious, love will make you glow. Make me feel the warmth, make me feel the cold. It's written in a story, it's written. مشاهدينا، خلصت جولتنا ب Beat. رح اختم مع اغنية من ارشيف نوستالجي، لارا فابيان، Adagio. بدي اتمنى لكم نهار احد كثير حلو، الطقس كثير حلو، انبسطوا فيه وين ما كنتوا موجودين، اكيد من بعد ما يخلص برنامج MTV Alive. هلا رح اترككم مع الاغنية. Bye.